السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه كوريكسيون ديال واحد ليكزامان ديالي انا تيست نيميرو 1 دو لا ميكرو ايكونومي. هاد ليكزامان اللي حطيتو ا ديستانس بور لي ستوديون اللي بروبوزيت واحد لا فورميل ديال ليكزامان يقدر تلاقاو معاه في لي زيكزامان ديالكم. دونك ان شاء الله اليوم غنخدمو لكم في هاد الفيديو هذا ان شاء الله. دونك غنبداو بليكزيرسيس نيميرو 1 اللي هو ديال الفونكسيون دو برودكسيون اللي 10 نقاط. سوا لا فونكسيون دو برودكسيون سويفونت. دونك عندنا اون فونكسيون دو برودكسيون هذا، وعندنا لا فونكسيون دو كو توتال كتكتب على هذا الشكل 200 كتساوي 6 زائد 8 ك زائد 10. دونك اول حاجه باش تخدموا هاد ليكزيرسيس نيميرو 1، دونك غنبداو باكزيرسيس نيميرو 1. اكزيرسيس نيميرو 1 اول حاجه خصكم ديروا هو انكم خصكم تحاولوا تحيدوا عليكم هذاك الجذر. دونك اكزيرسيس الجذر. دونك عندنا الفونكسيون كتكتب بحال هكا racine 16 L à la puissance 2 K à la puissance 4. دونك خاصكم تحيدوا هذا الجذر. توجور باش نحيدوا الجذر بلاصه الجذر غندير ديما الا كان مثلا عندي شي حاجه وسط الجذر بحال هكا، باش نحيدها غندير اكس اس 1 على 2 بحال هكا نحيدها، يعني ان هذه غتساوي ليا 16 ال اس 2 ك اس 4 الكل اس 1 على 2. بلاصه الجذر كندير هاد اس 1 على 2. دونك نكملوا هنا غنفرق الاس على هاد الاعداد هادو. 16 اس 1 على 2 هي 4، ال اس 1 على 2 في ال في 1 على 2 هي ال، هاد 2 على 2 هي 1. هادي ك اس 4 في 1 على 2 هي ك او كاري. دونك هادي هي لا فونكسيون دو برودكسيون اللي نخدمو بها، هي لا فونكسيون دو كوب دوغلاس. دونك هكا كنخدمو. دونك غنبداو بالكيسيون numéro 1. Est-ce que cette fonction de production est homogène? Est-ce que la fonction de production est homogène ou non? Pour vérifier l'homogénéité de la fonction de production, كاين deux méthodes. إلا كان عندكم examen pratique، يعني الاستاذ عطاكم هكا اكزامان براتيك غتخدموا بواحد الميثود. اما الا كان اكزامان كي سي ام تخدموا ميثود اخرى. نعطيكم انا دو ميثود. نبداو الى عطاكم اكزامان براتيك بحال هكا، شنو كديروا؟ كتحسبوا هاد ام لي ال ام لي ك، تحسبوها. دونك هنا 4 بلاصه هاد ال غنعوضها ب ام ال، كلها ام ال هكا، يعني كل شيء هادي بلاصه ال كنديرها ام في ال، او بلاصه ك كندير ام في ك، ولكن هنا كندير او كاري. فهم؟ كنجي كنفرق 4 نحيد الاقواس ام ال ام اس 2 ك اس 2 ام اس 2 مع ال ام هي ام اس 3. دونك 4 ام اس 3 ال ك او كاري. حنا بغينا ام نزلو ام بحدا، ام اس 3 4 ال او كاري، 4 ال او كاري. دونك هذه كتمثل لا فونكسيون دو برودكسيون. دونك اون دي كو لا فونكسيون دو برودكسيون اي هوموجين. دونك فونكسيون homogène de degré 3. هذه ميثود. autre méthode الى عطاوكم اكزامان كي سي ام، الى عطاوكم اكزامان كي سي ام اي فونكسيون كيما كانت فونكسيون لهذا الشكل هذا دو كوب دوغلاس ا ال اس الفا ك اس بيتا. شنو كديروا باش تعرفوا واش هوموجين ولا؟ هذه راه توجور هوموجين. كتشدوا الفا زائد بيتا، الفا زائد بيتا وكيخرج لكم واحد تي هو الديغري دوموجينيتي. يعني دابا في هذا تسخي سامبل غنشدوها 1 فوق ال زائد 2 هي 3. دونك لو ديغري دوموجينيتي هي 3. تري سامبل نديروها صافي.
صافي هذا. دونك دابا غوندمون ديشيل، غوندمون ديشيل هو الديغري دوموجينيتي. عندنا تي كتساوي 3 يعني سيبيريور ا 1، دونك غوندمون ديشيل كرواسون. rendement d'échelle croissant. Interpréter signifie quoi un rendement d'échelle croissant? L'interprétation c'est rendement d'échelle croissant signifie que la production augmente plus proportionnellement que la quantité du facteur de production. Très simple. هذه première interprétation. تكتبوا بأن حيت le rendement d'échelle croissant signifie quoi? Signifie بأن la quantité de production, la quantité produite augmente plus proportionnellement que la quantité ou que l'augmentation des quantités du facteur de production. كتزيد كثر منهم. ولا كاينه interprétation أخرى يعني بأن si on augmente les quantités du facteur de production de 1%, la production augmente de 3%. C'est interprétation. Moi, je vais interprétation. Tout d'abord, la question numéro 2. Question numéro 2, Galina fait déterminer le choix optimal. Le choix optimal, nous avons la méthode de Lagrange ou la méthode de TMS. Nous avons la méthode de TMS. Donc le taux marginal de substitution technique LK, qui s'appelle la productivité marginale de L à la productivité marginale de K, qui s'appelle P de L à la P de K, sous contrainte à un coût total qui s'appelle L P de L زائد K P de K. هكذا هو الكو توتال، ولكن ردوا البال عندنا واحد الكوفيكس هنايا. دونك نحسبوا لو تي ام اس. لو تي ام اس هو لا ديريفي. ها هو لو تي ام اس كنشتقوا الفونكسيون يعني 2 في 4 كنشتقوا باغابوغ ا ال يعني 4 كأس 2 على هذا لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال حيت ال واحد. لا برودكتيفيتي مارجينال دو كا 8 في 4 ال كا، دونك 8 ال كا كيساوي بي دو ال على بي دو كا. دونك بي دو ال هو شحال؟ بي دو ال هو هذا، ها هو بي دو ال ها بي دو كا 6 على 8. والكونترانت لوكو هو توتال هو 200 كيساوي 6 ال زائد 8 كا زائد واحد الكوفيكس. تا الكوفيكس راكم ندخلوه، كوفيكس ديال 10. داكوغ و نكملو. دونك نكملو. دونك هنا غنختازلو بواحد كا يعني غيبقى لي واحد 4 يعني تخرج ليا كا على 2 ال كتساوي 6 على 8. دونك هادي 200 كتساوي 6 ال زائد 8 كا زائد 10. دونك هنا بغينا كا كتساوي هي 2 ال يعني 12 ال على 8 و 200 كتساوي 6 ال زائد 8 كا زائد 10 زائد 10. دونك نكملو. دونك يعني هنا ان كا حنا نقدرو نختازلو سميتو نختازلو بشحال ب4 غنختازلو ب4 غتخرج لنا 3 على 2 ال هادي كا. دونك دابا غنجيو للكونترانت بيدجيتير نعوضو هاد كا بهاد 3 على 2 انا نختار ب4. دونك يعني 6 ال زائد 8 فوا 3 على 2 ال زائد 10. دونك دابا نخدمو غير على هادي، ديما متقيسوهاش، خدمو غير على هادي. يعني عندنا 200 كتساوي 6 ال. هنا غتختازلو 8 في 3 على 2 غتخرج لكم 12 ال، هاد 24 على 2 هي 12 ال زائد 12 ال زائد 10. ديك 10 متنساوهاش. دونك نكملو. ها 200 كتساوي 6 ال زائد 12 زائد 10. دونك ديك 10 تمشي عند 200 يعني 200
ناقص 10 كتساوي 6 ال زائد هضرة ال 12 ال هي 18 ال. دونك يعني ان هادي 190 كتساوي 18 ال. دونك ال ايطوال اللي بغيناها هي 190 على 18 نحسبوها يعني 10.55. دونك بور كالكيلي ك ايطوال غنجيو هنا ال نعوضوها ب 10.55 يعني ان ك ايطوال 3 على 2 10.55 نحسبو ك ايطوال. خرجنا على 15.82. دونك ليكيليبر ها هو حددناه ال ايطوال كتساوي ال ايطوال كتساوي 10.55 ك ايطوال كتساوي 15.82. دونك هذا هو ليكيليبر. دونك حددنا نقدروا نحسبوا لا كونتيتي ماكسيمال كونتيتي توتال ا ليكيليبر كونتيتي ماكس. كيفاش كنجبد لا كونتيتي ماكسيمال حيت كاين دي كيسيون سنسول عليكم حنا وحتى حنا غادي نحتاجوها في واحد الكيسيون اخر. دونك غنشدو الفونكسيون دو برودكسيون هادي 4 ال كا او نعوض اي بالقيمه ديالها وكا بالقيمه ديالها يعني دابا غتخرج لنا غنديرو 4 فوا ال يعني فوا 10.55 فوا 15.82 au carré. نحسبو لا كونتيتي ماكسيمال à l'équilibre. Donc 10.55 غتخرج لنا 10,561.49. دونك 10,561 تقريبا 49 ونديرو فاصلة 49. دونك هادي هي لا كونتيتي ماكسيمال هادي غير زدتها وصافي واخا مطلوباش في الكيستيون. دونك ابخي غنمشيو للكيستيون نيميرو 3. calculer et interpréter la valeur d'un multiplicateur de Lagrange. هنا راه ماشي نيسيسير انكم ديروا ميثود دو لاغرانج بور كالكيلي هذاك لامدا الملتيبليكاتور دو لاغرانج راه ماشي نيسيسير نقولها لكم ماشي نيسيسير. دونك كيستيون 3 ماشي نيسيسير. دونك كاين واحد الحاله ها هي لامدا شنو كتساوي لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال على بي دو ال. برودكتيفيتي مارجينال دو ال حسبوها عندنا لا فونكسيون الاشتقاق اصلا حسبناها هنا هي 4 كا او كاري حسبناها على بي دو ال. بي دو ال هي 6 نعوضو كا بداكشي اللي لقينا يعني 4 في 15.82 او كاري نقسم على 6 ونجبدو لامدا حنا كتساوي غتخرج لنا 166.84. l'interprétation ديالها هي si le coût ou le budget si le coût augmente d'une unité la production augmente de فاصلة 84. هذا هو الانتربريتاسيون ديالو. الا زاد البروديكتور الكو ديالو البيجي ديالو بواحد درهم راه كيتزاد ليه الانتاج 166.84. دونك هذه المعنى ديالها يعني واحد درهم كيعطيه واحد الكونتيتي ديال 166.84. دونك السؤال رقم 4 قال لك السؤال رقم 4 هو on suppose que le total de producteur est augmenté de 100 زاد 100 درهم. quelle est la valeur de nouvelle production totale؟ هذا
تري سامبل، لا ما ديرو لا ايكيليبر لا والو، غتخدمو غير بلو ملتيبليكاتور دو لاغرونج لاندا، داكشي اللي لقيتو. حيت علاش؟ حيت لاندا هو ديالها، لاندا 1 درهم كيعطيك هذا. السؤال رقم 4 غتديرو العلاقه الثلاثيه، يعني 1 درهم كيعطينا كونتيتي، كيزيد ليا الكونتيتي ب 166.84، يعني ان 100 درهم شحال غتزيد ليا لا كونتيتي، شحال غتزيد لا كونتيتي، يعني غتزيدها باش 166.84 نضربوها في 100 84 نضربوها في 100. هذه الطريقة. 1 درهم كيتزاد دونك نحسبوها، يعني غتخرج لنا 16684. دونك شحال الكونتيتي الجديدة شحال غتساوي؟ هي الكونتيتي القديمة الأولى اللي حسبناها لقينا فيها 10561.49، 10561.49، غنزيد ليها هادشي اللي لقينا 16684 نحسبوها، يعني 26000 ولا ماشي تخرجنا 27245.49. دونك سي كلير. بقى لنا السؤال الاخير، واخا هو سؤال شويه معقد. قال لك déterminer les fonctions de coût total, coût marginal par rapport coût moyen, coût total, coût moyen, coût marginal par rapport à D sachant un coût fixe égal à 10. المهم هذا فيه شويه ديال الخدمه باش تفهموه. دونك شنو غديروا؟ السؤال رقم 5 عجو لهذا، غتاخدو هاد لا فالور هادي ليكيليبر، يعني لو تي ام اس اكس ال كا كيساوي ها هو كتاخدو، يعني السؤال 5 هنا عندنا كا كتساوي 3/2 ال. نمشيو لا فونكسيون دو برودكسيون، ها هي دايره بحال هكذا 4 ال كا او كاري. غنعوض كا بهادشي اللي لقيت 4 ال، نعوض كا بهادشي 3/2 ال الكل أس 2، غنشر 4 ال دونك 3/2 يعني غتولي 9/4 فرقنا الأس ال أو كاري. دونك يعني أن كا 4 غتمشي مع 4 و ال مع ال هي 9 ال أس 3. حنا بغينا ال بارابور ا كا، يعني ال غتساوي ليا اش. المهم عقلوا على هاد ليطاب هادي، الا ما كانتش عندكم غتجبدوها بليكيليبر ديال تي ام اس كيساوي لو رابور دي بري، يعني كتبداو كتعوضوها. دونك يعني هنا غتساوي ليا هاد كي على 9، c'est-à-dire que la quantité يعني ال حنا بغينا لا كونتيتي ال، حنا بغينا ال بارابور ا كونتيتي، يعني ان ال على 9. باش نحيدو هذا راه ال أس 3، باش نحيدو خاصنا نديرو لكل أس 1/3، يعني ان ال غادي تساوي ليا كي أس 1/3 لا 9 نشدو 9 أس 1/3 تساوي 9 أس 1/3. دونك هادي هي ال، داكوغ، هادي جبدنا ال. دابا غنجبدو لا فورميل دو كا بارابور ا ال. كا قلنا عندنا كا هي 3/2 ال، دابا هاد ال نعوضوها بهادي، دونك نعوضو كا بداكشي اللي لقينا على 3. دونك يعني ان كا غتساوي ليا 3/2، تبقى هادي بحال هكا، يعني 3 كا أس 1/3
جوج فوا 9 أس واحد على 3. خليها بحال هكدا. دونك ها جبدنا هكا. دابا نمشيو للكو توتال. هاهي لا فورميل ديال الكو توتال، هو 6 ال زائد 8 كا زائد 10. دابا ال و كا نعوضهم بداكشي اللي لقيت هنا دابا باغابوغ هكا، يعني الكو توتال يساوي ليا 6 فوا كي أس واحد على 3 على 9 أس واحد على 3 زائد 8 نعوضو كا بداكشي اللي لقينا 3 كا أس واحد على 3 دير هاد الضرب على جوج فوا 9 أس واحد على 3 زائد 10. هنا جوج غتمشي مع 8 تبقى لنا 4، يعني الكو توتال هو 6 كي أس واحد على 3 على 9 أس واحد على 3 زائد هادي 4 في 3 يعني 12، يعني 12 كي أس واحد على 3 على 9 أس واحد على 3 زائد 10. دوك هنا نعملو بكي أس واحد على 3، يعني الكو توتال هو 6 على 9 واحد على 3 زائد 12 على هادي عندهم نفس العامل، يعني نقدرو نجمعو 12 مع 6 يعني 18. 18 حيت 6 زائد 3 عندهم نفس المقام، هادي في كي أس واحد على 3 زائد 10. دونك هذا هو الكو توتال، هذا لا فورميل ديال الكو توتال. هنا جبدناه دونك سي كلير. المهم هادي غير ربطو معاه. دابا باش نجبدو الكومويان. الكومويان هو لو كو توتال على لا كونتيتي، يعني شدو هذا نقسمو على كونتيتي، يعني تبقى لنا 18 على 9 أس واحد على 3 دونك كي واحد على 3 دونك كنقسموه على كي أس واحد يعني ناقص واحد زائد 10 على كي. هادي علاش درتها حيت تنقسم على كي، وتنعرفو أن واحد على كي هو كي أس ناقص واحد، هي واحد على كي هي كي أس ناقص واحد، يعني كنجمعو الأسين. دونك لو كو مويان هو 18 على 9 أس واحد على 3 كي واحد على 3 ناقص واحد هي ناقص جوج على 3 زائد 10 على كي. دونك هذا هو لو كو مويان. المهم بالنسبه للحال هذا راه غنحل لكم سي زيكزيرسيس فيه. هادشي راه ديجا خدمتو، كاين اللي التمارين بحالو خدمتو ليكم، درت لكم واحد اللايف خدمتو ليكم هنا، غير نتوما ما عاقلينش. دونك بوغ لو كو مارجينال، لو كو مارجينال هو الاشتقاق ديال الكو توتال، يعني غنشتقو هاد الكو توتال هذا بارابور هذا نشتقوه، يعني واحد على 3 في هادي، يعني واحد على 3 في 18 على 3 عطاتني 6. دونك واحد على 3 في 18 هي 6، يعني تخرج لنا 6 على 9 أس واحد على 3 كي أس واحد على 3 ناقص واحد، يعني ناقص جوج على 3. صافي هذا هو الكو مارجينال. 10 راه زيرو، هذا هو الكو مارجينال. المهم اللي ما فهمش يحاول، راه شي باين. نعاود لكم مرة أخرى باش تفهموا. السؤال رقم 5 قال لك ديتيرميني لو كو توتال كو مويان كو مارجينال. هاد لا فورميل راه جبدتها، هادي راه جبدناها من ليكيليبر، لو تي ام اس تكنيك ال كا كيساوي لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال على لا برودكتيفيتي مارجينال دو كا كتساوي بي دو ال على بي دو كا. راه جبدنا في التعويضات خرج لكم هادي. شنو كديروا؟ كتمشيو لا فونكسيون دو برودكسيون كتعوضوا كا بهادشي اللي لقيتو. المهم كتبقاو ديروا لي كالكيلو التبسيط، يعني خاصكم تبداو ديروا لي كالكيلو التبسيط باش تجبدوا ال بارابور هكا. ها هي ال بارابور هكا خرجت لي هكا ال بارابور هكا. من جبدت ال بارابور هكا خاصني نجبد حتى هكا هادي بارابور هكا. شنو كندير؟ كنجي هنا كنعوض هاد ال بداكشي اللي لقيت، نعوض ال بداكشي اللي لقيت هنا. داكوغ
دونك خرجت ليا كا بارابوغ بالكونتيتي حتى هي. كنجي الفونكسيون دو كو توتال الا كانوا معطاونا كو فيكس ما كنديروش وكنعوضوا ال بالقيمه ديالها داكشي اللي لقينا وكا بالقيمه ديالها وبقى كندير التبسيط والحساب كيخرج ليا الفونكسيون حيت الفونكسيون دو كو توتال خصها تكون بارابور كونتيتي هي كو توتال ونكمل لي كالكول. سي كلير. نمشيو دابا لاكزرسيس رقم 2. عندنا اون فونكسيون دو كو توتال كتساوي 4 كي او كاري ناقص 10 كي زائد 144. دونك السؤال الاول ديتيرميني لو كو فيكس كو فاريابل اكسيتيرا كلشي هادوك لي كو. دونك اول حاجه ممكن نحدوها هو الكو فيكس توتال. الكو فيكس توتال هو هاد 140. راه الكو فيكس توتال هو نفسه الكو فيكس 144. الكو فاريابل توتال ولا الكو فاريابل هو داكشي اللي بقى 4 كي أس 2 ناقص 10 كي. هادي راه باينين. الكو موان هو الكو توتال مقسوم على لا كونتيتي. يعني هنا عندنا 4 كي ناقص 10 زائد 144 على كي. لو كو فيكس موان هو الكو فيكس على كونتيتي يعني 144 على كي. الكو فاريابل موان هذا هو الكو فيكس موان يعني هادشي اللي بقى 4 كي ناقص 10 هو الكو فاريابل موان. دونك لو كو مارجينال هو الاشتقاق ديال الكو توتال. يعني اش الاشتقاق كنشتقو هادي يعني 2 في 4 هي 8 كي ناقص 10. دونك سي كلير. السؤال الثاني déterminer le prix au-dessus l'entreprise doit fermer. هذا كتحدو السوي دو فيرميتير. اما هذه كتحدو السوي دو رونطابيليتي. سؤال 3 سوي دو فيرميتير حيت دابا هو التعريف ديالو. سوي دو فيرميتير هو لي بري اوديسيو لونتربريز دوا فيرمي. الا كان بري دو مارشي اقل منه لونتربريز كتسد، الا كان اكثر منه لونتربريز كتبقى. بالنسبه للسوي دو رونطابيليتي هو البري اللي كيحدد لينا واش لونتربريز واش لاكتيفيتي ديالها رونطابل ولا ماشي رونطابل. دونك بور ديتيرميني سوي دو فيرميتير كنحسدو الكو فاريابل موان كندير لو ديريفي ايكال زيرو. الكو فاريابل موان هو هذا يعني 4 كي ناقص 10 الاشتقاق ديالها هو 4 يعني 4 كيساوي زيرو. C'est que la quantité de seuil de fermeture égale à 0. Pour déterminer le seuil de fermeture كنشدو الكو فاريابل موان ديال 0 يعني عندنا كنعوضو هنا بزيرو. 4 بزيرو ناقص 10 ناقص 10 يعني سوي دو فيرميتير ناقص 10 يمكنش تكون ناقص 10 يعني ندير سوي دو فيرميتير حتى هي زيرو نيكزيست با. هاد لونتربريز يعني انا سوي دو فيرميتير ما عندهاش زيرو زيرو حيت ميمكنش نديرو البري ناقص 10. كيسيون 3 نحدو سوي دو رونطابيليتي. باش نحدو سوي دو رونطابيليتي كنديرو الاشتقاق ديال الكو موان ايكال زيرو. الكو موان هو 4 كي ناقص 10 زائد 144 على لا كونتيتي. نديرو الاشتقاق ايكال زيرو. الاشتقاق هو 4 هذا زيرو ناقص 144 على لا كي او كاري هذا ايكال زيرو. يعني ان 144 على كي او كاري كتساوي 4. هادشي سينيفي ان كي او كاري كيساوي 144 على 4. دونك كي هو الجذر ديال هذا 144. دونك كي او كاري هي 36. دونك كتخرج لنا 36. دونك 144 على 4 هي 36 هذا زيرو. دونك هادي لا كونتيتي. بالنسبه للبري ديال سو دو رونطابيليتي كنحسبو لو كو موان ديال 36. كو موان ديال 36 دونك لو كو موان ديال 36 شوف درتي غلط هنا. كو موان هو 4 كي ناقص 10
هذا ديزولي درت واحد الخطا هنا سمحوا لي، حيت هادي اللي كي او كاري اللي كتساوي 36 دونك يعني كي كتساوي 6 كونتيتي دو سودو رونطابيليتي كتساوي 6 هي غلط انا ما حسبتهاش 6 ماشي ما رديتش البال. دونك البري ديال كو هو الكو موين ديال 6 نحسبوها كنجيو للكو موين كنعوضو الكو موين كنعوضو هنا ب6 يعني 4 في 6 هي 24 ناقص 10 زائد 144 مقسوم على 6 عطاتني 38. دونك هذا هو لو بري السودو رونطابيليتي 38. دونك حددنا السودو رونطابيليتي سودو رونطابيليتي هي 38 يعني ان باش لونتربريز تماكسيميزو البروفي ديالها باش يكون عندها البروفي بوزيتيف خاص البري دو مارشي يكون اكبر من 38. السؤال رقم 4 نحددو لا فونكسيون دوفر. دون فونكسيون دوفر كنشدو البري كيساوي الكو مارجينال دايني البري الكو مارجينال خرجتنا 4 كي ناقص 8 كي ناقص 10 8 كي ناقص 10 هو الكو مارجينال. دونك يعني ان سيدير كو 8 كي دونك هادي تمشي عندها هي بي زائد 10 يعني ان لا كونتيتي هي 1 على 8 بي زائد 10 على 8 يعني لا كونتيتي هو هذا لوفر لا فونكسيون دوفر هي 1 على 8 بي زائد 5 على 4 إلا اختزلنا. دونك هذا هو الفونكسيون دوفر. السؤال رقم 5 si le prix de marché est égal à 12 détermine l'offre et le profit d'entreprise. إلا كان البري دو مارشي égal à 12 باش نحدو لوفر غنجيو نعوضو هنا بسميتو ها هو لوفر دو لونتربريز نعوضو في الفونكسيون دوفر نعوضو بي ب 12 يعني 1 على 8 في 12 زائد 5 على 4 دونك لا كونتيتي نعوضو يعني 12 مقسوم على 8 زائد 5 مقسوم على 4 كتعطيني 2.75 هذه هي لا كونتيتي. اما البري 2.75. دونك ابخي نحسبو البروفي. البروفي هو الغوسيت توتال اللي هو البري في لا كونتيتي ناقص لو كو توتال ديال هاد لا كونتيتي اللي جبدنا يعني البروفي هو 12 نضربوها ب 2.75 ناقص لو كو توتال ديال 2.75 يعني كنمشيو لو كو توتال وكنعوضو هنا ب 2.75 يعني 2.75 وكاري في 4 ناقص 10 2.75 زائد 144 رجعت لنا 146.75 ناقص 146.75. دونك نحسبو البروفي غنشدو 12 فوق 2.75 ناقص 146.75 غتخرج لنا ناقص 113 يعني بروفي اللي هو نيجاتيف 113. دونك دابا انا تيرميني هاد الكوريكسيون هذا. جيسبر انكم استفدتوا منه. بالنسبه للناس اللي عندهم ليكزامان دوما ان شاء الله بون كوراج ليكم. المهم ركزوا مزيان بليكزامان ديالكم والتوفيق ان شاء الله. المهم الناس اللي باقي ما عندهمش ليكزامان يحاولوا يبريبارو راه مازال قدامهم الوقت. تقدر تبريباري غير نهار واحد ويكفيك. دونك بون كوراج والى اللقاء.